معنا في قناه وصفات سكينه. اليوم غادي نقدم لكم سفه بريستيج. بالنسبه لهاد السفه هذه غادي نبدا لكم مرحله بمرحله. غادي نبداو بالمرحله الاولى. غادي نحتاجوا القطع ديال الدجاج، شويه ديال الملحه على حساب الذوق، ابزار، بسيبيسه، سكينجبير، خرقوم او كركم، معلقه صغيره ديال السمن، دريس ديال الثومه، شويه ديال القزبر ومعدنوس، وشويه ديال الماء، وبصله كبيره اللي شلضناها رقيق. غادي ناخذ دابا قطع ديال الدجاج ديالنا. صافي غادي ناخذ قطع ديال الدجاج ديالنا. صافي غادي نوضعوا شويه ديال الملحه، غادي نضيفوا شويه ديال الابزار، والبسيبيسه. صافي غادي نديرو سكينجبير، تقريبا واحد المقدار ديال المعلقه صغيره. وغادي نديرو دابا الخرقوم. صافي ونديرو شويه ديال الثومه، واحد طريس ديال الثومه والسمن. صافي وغادي نديرو قزبر ومعدنوس. صافي وغادي نضيف واحد شويه ديال الماء. صافي وغادي ندوزوهم في هاد العطريه مزيان باش يتشربوا لينا هاد العطريه. صافي كنتبلوهم بحال هكايا. المهم ضروري ندوزو عليهم كاملين باش يشربوا لينا هاد العطريه هادي. كندهنوهم بهاد التتبيله ديالتنا مزيان باش يشربوا العطريه. المهم كنحلوه بحال هكايا وكنهمروا هاد البلايص هادو. دابا غادي نضيفوا ليها هاد البصيله هادي. صافي وغادي نحتفظوا بها على جنب تقريبا واحد ساعه ولا ساعتين. صافي جات تشرب لينا هاد التتبيله مزيان وكنحتفظوا بها. ودابا ندوزو للمرحله ناخذوا نسقيو ديال الصفه، وغادي ندهنوه بشويه ديال الزيت باش غادي نديروها تفور. صافي كنديروا ليها بحال هكا باش تشرب الزيت كامل. دابا غادي نوضعوها في الكاس. دابا غادي نوضعوها في الكاس. صافي دابا غادي ناخذوها تفور. الدجاج ديالنا بعد ما كنخليوه كيترقد
تقريبا واحد ساعه او ساعتين على حساب الا ما كناش مزروبين به. صافي ودابا كنديروه على عافيه مهيله وتنخليوه حتى كيطيب. بعد ما كيتقلى الدجاج ديالنا دابا غادي نضيفوا له تقريبا واحد المقدار ديال نص كاس ديال الزيت. صافي وغادي نخلطوه. صافي كنقلبوا الدجاج ديالنا. صافي دابا غادي نخليوه يتقلى. الشعريه ديالتنا بعد ما كتفور مزيان دابا غادي نصبوها في الطاسه ديالتنا. صافي وغادي نكبوا عليها المطايب. صافي كناخذوا المطايب اللي نطيبوهم من قبل. دابا غادي ناخذوا السفه ديالتنا غادي نصفيوه ونديروه في كسكاس ونطلق. دابا كناخذوا السفه ديالتنا بعد ما صفيناها كنحلوها بحال ما هكا كيف ما كتشوفوا معايا. دابا غادي نضيفوا شويه ديال الملحه. صافي وكنبقاو كنحلو فيها بحال هكايا وكنخليوها حتى كتشرب هذاك الماء مزيان. هذا كنردوها للكسكاس. صافي بعد ما كنحلوها مزيان ونخليوها تشرب داك الماء ديالها دابا غادي نديروها في الكسكاس ونرجعوها تفور المره الثانيه. السفه ديالتنا بعد ما وضعناها كتفور المره الثانيه دابا غادي ندوزو نشوفو الدجاج. كيف ما كتشوفوا معايا ها هو الدجاج ديالنا دابا طاب. صافي دابا غادي نطفيو عليه. الشاريه ديالتنا بعد ما نزلناها دابا كنحلوها المره الثانيه. صافي وكنضيفوا لها شويه ديال الماء. صافي ودابا غادي نحلها بحال هكايا كيف ما كتشوفوا معايا ونخليوها تتشرب داك الماء ديالها ونديروها في كسكاس ونتلاقاو. بعد ما كيطيب لينا الدجاج ديالنا كنحيدوه كناخذوه كنفتشوه بواحد فورشيط ولا غير بيدينا. صافي وكنعاودو دابا كنرجعوه كناخذوا هذاك المرق كنديروا فيه تقريبا واحد مقدار ديال المعلقه او جوج المعالق ديال العسل. ودابا كنرجعوا عليه هاد الدجاج اللي فتتنا من قبل. صافي وغادي نخليوه حتى كيندمج مع هاد المرق هذا. صافي دابا غادي نخليه حتى يتشرب هذا المرق مزيان ونتلاقاو. صافي بعد ما كننزلوا الصفه ديالتنا ممكن نحليوها على حساب الذوق. نديروا السكر كلاصي او نديروا النيسلي. النيسلي كيخليها تجي مجموعه اولا العسل. فبالنسبه للسكر كيبقى على حساب الذوق ديالكم. صافي دابا بعد ما كملنا السفه ديالتنا ودرنا فيها الحليب مركز محلى دابا كناخذوا طبق ديال التقديم وكنوضعوا فيه هاد السيركل على حساب الذوق. ديروه داير ديروه مربع كيبقى لكم الاختيار. وكناخذوا السفه ديالتنا كنقسموها على جوج. دابا غادي نوضعوا الطبقه الاولى ديال السفه. صافي كنفرشوه مزيان. صافي بعد ما بسطنا السفه ديالتنا دابا غادي نوضعوا التفريشه ديال الدجاج ديالتنا بعد باش نبات لينا ديك التغميره. صافي كنوضعوه بحال هكايا كندوزوه كامل على السيركل ديالنا
صافي كنوزعوه بحال هكا كيف ما كتشوفوا معايا. صافي ودابا غادي نوضعوا المشماش ديالنا بحال هكا. ندوزوه على الجناب والوسط كامل باش يجي فيه كامل. كنقطعو غير هكا طريفات صغارين. صافي كنبداو كنعمرو دابا الوسط. صافي دابا غادي ناخدو البرقوق غادي نزينو به كذلك. البرقوق غسلناه من قبل. صافي ودابا غادي ناخدو اللوز. صافي دابا غادي ناخدو اللوز ديالنا او كاوكاو، هو اللي كندردرو به فوق هادشي. كندوزوه على الجناب كاملين وعلى الوسط باش يجي في السفه ديالتنا كامله. عن جد هاد السفه كتجي رائعه وكتجي غنيه. صافي ودابا غادي نديرو التفريشه الثانيه ديال السفه ديالتنا. صافي دابا غادي نوضعو الطبقه الثانيه. صافي كنغطيو مزيان. كنحاولوا اننا نبسطو بشويه باش تاخد لينا داك الشكل ديال السيركل ديالنا. كنبسطو غير بشويه بحال هكا بيدينا. الشكل النهائي ديال السفه بريستيج ديالنا كتجي على هذا الشكل هذا، بعد ما كنزينوها بحبات ديال البرقوق والمشماش واللوز والكركاع. فبالنسبه للتزيين كيبقى اختياري وكيبقى على حسب الذوق. كنشكر ماما بعدا اللي ساعدتني على هذا الطبق باش غادي نحضروا لكم، ونتمنى انها تروقكم وتنال اعجابكم. ما تنساوش تشاركوني تعليقاتكم، ديروا جيم فيديو، بارطاجيو مع صحاباتكم، تابوناو معنا في لاشين باش توصلوا دائما بالجديد ديال وصفات سكينه بالصحه والراحه. الى وصفه جديده ان شاء الله.